بارك الله نوح عليه السلام ولاده وقال لهم: تكاثروا وملوا الأرض، ورح تخاف منكم كل الحيوانات والطيور والزواحف وسمك البحر كمان، لأني جعلتكم أسياد عليها، ورح تكون كلها طعام إلكم، مثل ما كان النبات الأخضر من قبل طعامكم. بس ما تاكلوا لحم بدم، ودمكم إذا سفكوا حيوان أنا بحاسبه، وبحاسب كل إنسان بيقتل خيه الإنسان. يلي بيسفك دم إنسان بينسفك دمه. أنا خلقت الإنسان حتى يكون ظلنا على الأرض، فتكاثروا وانتشروا وعيشوا حياتكم على الأرض وسيطروا عليها. وأوحى سبحانه لنوح عليه السلام وولاده وقال: رح أعمل عهد معكم ومع نسلكم من بعدكم، ومع كل كائن حي طلع معكم على السفينة من بهايم وحيوانات برية وطيور. نعم، رح أعمل عهدي معكم، وما رح تبيد مي الطوفان كل الكائنات بعد هلأ، وأبداً مش رح ابعت مرة تاني مثل هيك طوفان يخرب كل الأرض. وأضاف تعالى وقال: ورح حط علامة تثبت عهدي يلي عملته معكم ومع كل كائن حي على مر الأجيال. العلامة هي قوس القزح. بس ابعت الغيوم ويعملوا قوس قزح، بيكون تذكير بعهدي يلي بيني وبين كل نفس حية من إنسان وحيوان. وهيدي العلامة بتقول إني حافظ لعهدي بيني وبين كل الكائنات للأبد.